الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواقبها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى، ونفعنا بعلومه وعلومهم آمين يا رب العالمين. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا مراد بن خالد قال حدثنا أبو جمرة الزبعي قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم، فقال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا إن بيننا وبينك المشركين من الله، وإنا لا نصل إليك إلا في أشهر الحرم، فمرنا بجمل من الأمر إن عملنا به دخلنا الجنة، وندعو إليها من وراءنا. قال آمركم بأربع وأنهاكم عن أربع، آمركم بالإيمان بالله. وهل تدرون ما الإيمان بالله؟ شهادة أن لا إله إلا الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، وتعطوا من المغنم الخمسة. وأنهاكم عن أربع، لا تشربوا في الدباء والمكير والظروف المزفرة والحنتمة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابن فضيل عن عمارة عن أبي زرعة سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله: ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلق فليخلق ذرة أو ليخلق حبة أو شعيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. باب خلاف الفاتح والمنافق واصواتهم وتلاوتهم لا يجاوز حناجرهم. وبه قال حدثنا قتيبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثنا انس بن مالك عن ابي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالقردة طعمها طيب وريحها طيب، والذي لا يقرأ القرآن كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا علي قال
قالت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم سأل أناس النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال إنهم ليسوا بشيء فقالوا يا رسول الله فإنهم يحدثون بشيء يكون حقا فقال النبي صلى الله عليه وسلم تلك الكلمة من الحق يخطفها الجني فيقدرها في بطن وليه كقدرة الدجاجة فيخلطون فيه أكثر من 100 كذبة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا ابن النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج ناس من قبل المشرق يقرؤون القران لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرميه ثم لا يعودون فيه حتى يعود السهم الى فوقه. قيل ما سيماهم؟ قال سيماهم التحليق او قال التسديد. باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط يوم القيامه وان اعمال بني ادم وقولهم تنزل. وقال مجاهد القسطاس العدل بالروبيه. ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل واما القاسط فهو الدائر. وبه قال حدثنا احمد بن الاشكال قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمر بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان للرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. आजिज़ाना मुखलिसाना। और अभी जो हदीस पढ़ी गई है उसकी रोशनी में ये दरख्वास्त और गुजारिश है कि अगर मदरसे की ज़रूरत पूरी हो चुकी है और अब मज़ीद कोई शदीद ज़रूरत नहीं है तो खुदा के लिए दरस बुखारी के एहतराम में और बुखारी शरीफ की हदीस के मुताबिक इस सिलसिले को मौकूफ़ किया जाए।